يلا بينا بقى عشان النهارده عايزين اليوم يبقى حلو. تعالى نكمل هنا. على عمرو احنا عارف احنا ليه حريصين نسجل معاك. يلا يا احمد، لان مفيش حد هيرد يا عمرو غير عمرو. انا جايب حد هيرد على الكلام اللي استاذ عمرو مرحبا بيك يا فندم. فانت معلش اسمح لي انا اللي اقول لك النهارده انت من حقك تقول انت من حقك ترد بكل الاشكال الانواع. انا رديت تعالى انا رديت محمد الله يرحمه رد قبل ما احنا كنا مع بعض في باريس. هو رد وما طلع في لقاءات قبل ما يتوفاه الله رد. فاعتقد هرد اقول ايه. طب انت دايما نصيحتك ان اي مؤلف او ملحن يحتفظ بحقه الفكري. دلوقتي قول لي اقتراح للورث اللي لسه ما نزلش لمحمد رحيم، اسرته تعمل فيه ايه؟ لا حقوق الملكيه الفكريه ما تزيدش عن 10 سنين. 10 سنين انا هتنازل عن اغنيه 10 سنين اقصى مده والحفاظ بالاداء العلني ان ده لاولاده. دلوقتي شركات الانتاج يا ريت الدوله ووزاره الثقافه تتدخل. شركات الانتاج بتخليهم يتنازلوا عن حقوق الاداء العلني اللي هو هيكون لاولاده. لا يعملوا ايه في اللي لسه ما نزلش لمحمد رحيم؟ في اغاني مركونه لمحمد رحيم يعملوا فيها ايه؟ تصريحات، ياخدوا تصريحات لمده 5 سنين ويعاد تاني وكل الناس تغني له. ما ينفعش ان الاغنيه تتنازل عنها 49 سنه دي تنتهي. استاذ عمرو النهارده شايف الحفاوه الكبيره وهذا الاحتفال تكريم لمحمد رحيم. بشكر الدوله المصريه، بشكر وزاره الثقافه، بشكر الدكتور مدحت العدل، بشكر كل القائمين، بشكر كل المطربين اللي هيغنوا النهارده في الليله دي. بجد انتوا اسره ومحترمين وتستحقوا كل الاحترام من الشعب المصري. اخيرا يا دعوتك لان اللي هيغني النهارده وعنده وفاء ان هو يغني لمحمد رحيم، هو غنى له قبل كده ولحن له وجاي النهارده ايا كان. انا النهارده لو عندي حفله بمليار جنيه حاجه اغني اللي نجحني. عمرو دعوه تركي الشيخ مستمره ولا لا؟ ان انتوا تعملوا حاجه كتير انا مش هعرف ارد على اي حاجه خالص. يلا يا جماعه لو سمحتوا ممكن